صباح الخير. اليوم حاليا عندي دوام امتحانات، واليوم اخر امتحان، بعد وراها راح تبقى عندنا بس مراجعات نفتك من عندهم. هاري هات، وين الدوام؟ وين الدوام البنية؟ يلا بدأت رحمة الله، اجيب بنتي، اجيب اختي، اجيب ما ادري منو. عيوني دكتور، لحد ما تصير الساعة ب 12 شي نروح للبيت، احنا قلوبنا خلصت. نشوف والله هذا ابو البطاش عنده.